الله معكم. الاعتراض الثامن عشر يقول: كم كان عدد التلاميذ الذين كانوا حاضرين في الظهور الأول ليسوع المسيح بعد قيامته من الأموات؟ يقول المعترض في شرح اعتراضه هذا بأن كورنثوس الأولى 15:5 لا تتفق مع متى 28:16 و17 ومرقس 16:14 ولوقا 24:33-37 وتتناقض مع يوحنا 20:24. بداية نقوم بقراءة الآيات التي سردها المعترض، فنقرأ في كورنثوس الأولى 15:5: وأنه ظهر لصفا ثم للاثني عشر. ونقرأ في متى 28:16-17: وأما 11 تلميذا فانطلقوا إلى الجليل إلى الجبل حيث أمرهم يسوع، ولما رأوه سجدوا له ولكن بعضهم شكوا. مرقس 16:14 تقول: أخيرا ظهر 11 وهم متكئون، ووبخ عدم إيمانهم وقساوة قلوبهم لأنهم لم يصدقوا الذين نظروه قد قام. لوقا 24:33-37: فقاما في تلك الساعة ورجعا إلى أورشليم، ووجدا 11 مجتمعين هم والذين معهم، وهم يقولون: إن الرب قام بالحقيقة وظهر لسمعان. وأما هما فكانا يخبران بما حدث في الطريق وكيف عرفاه عند كسر الخبز. وفيما هم يتكلمون بهذا وقف يسوع نفسه في وسطهم وقال لهم: سلام لكم. فجزعوا وخافوا وظنوا أنهم نظروا روحا. وأخيرا يوحنا 20:24. أما توما أحد الاثني عشر الذي يقال له التوأم فلم يكن معهم حين جاء يسوع. لقد فشل المعترض في القيام بقراءة دقيقة للنصوص المقدمة. فالآية المقدمة في كورنثوس الأولى 15:5 لا تتحدث ولا بأي شكل من الأشكال عن عدد التلاميذ الذين كانوا حاضرين في الظهور الأول ليسوع المسيح بعد قيامته المجيدة. الآية تقول وبكل بساطة إن يسوع قد ظهر لصفا أي لبطرس ومن ثم للاثني عشر، وذلك في إشارة إلى التلاميذ الباقين. الآية تقول فقط أن بطرس كان الأول من بين التلاميذ الذين عاينوا يسوع المسيح القائم من بين الأموات، ولكنها لا تقول بأن ذلك كان الظهور الأول ليسوع المسيح، ولا تقول أيضا أن بطرس كان الأول على الإطلاق ممن عاينوا يسوع المسيح له كل المجد. ذلك أننا نستطيع أن نقول أن مريم المجدلية كانت هي أول من رأت يسوع المسيح بعد قيامته، وذلك من خلال قراءة مرقس 16-19 ويوحنا 20 من 1-18. ثم إن الرب بعدما كلمهم ارتفع إلى السماء وجلس عن يمين الله. أما في متى 28:16 الآية تقول أن يسوع المسيح قد ظهر لل11 تلميذا دون أي ذكر أن ذلك كان الظهور الأول، ويوجد كثير من الأسباب التي تشير إلى أن ذلك لم يكن الظهور الأول ليسوع المسيح. وكذلك مرقس 16:14 الآية تصرح بأن يسوع ظهر لل11 تلميذا ودون أي ذكر أنه كان الظهور الأول. أما لوقا 24:33-37 فإننا نعرف أن ذلك الظهور لم يكن الظهور الأول، وذلك من خلال قراءة الآيات 13-15 من الأصحاح نفسه. وإذا 2 منهم كانا منطلقين في ذلك اليوم إلى قرية بعيدة عن أورشليم 60 بلوة اسمها عمواس، وكانا يتكلمان بعضهما مع بعض عن جميع هذه الحوادث. وفيما هما يتكلمان ويتحاوران اقترب إليهما يسوع نفسه وكان يمشي معهما. أخيرا يوحنا 20:24 هذه الآية تشير إلى أن يسوع قد ظهر للتلاميذ وتوما لم يكن حاضرا بينهم في ذلك الظهور الذي وقع قبل وقت قصير، ولكنها أيضا لا تقول أن ذلك كان الظهور الأول. في الحقيقة إن الآيات التي تم تقديمها من قبل المعترض تتناول
أحداثا وقعت في أزمنة مختلفة وفي أماكن مختلفة، فهي لا يمكن أن تكون متناقضة فيما بينها. لا يوجد أي حدث من بين هذه الأحداث يقدم أمرا حصريا، أي أنه كان الظهور الأول أو الشخص الأول أو ما شابه ذلك. فالآيات متوافقة وتقدم أحداثا حقيقية قد وقعت في أزمنة مختلفة. ربي يبارك حياتكم ويعطيكم نعمة وبركة. الله معكم.